السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نهضروا فيه على التجمع العائلي بفرنسا. كثير منكم كيتساءل شنو هو التجمع العائلي وشنو هو الشروط ديالو وشنو هما المراحل اللي كيمر من هذا الدوسي. باش تعرفوا هذا الشيء كله بقاو معنا وما تنساوش تابوناو في لاشين وتبارطاجيو لا فيديو. اولا، ما معنى التجمع العائلي؟ التجمع العائلي هو واحد القانون دارته فرنسا بالنسبه للناس اللي باغيين يجيبوا يعني اولادهم، ولا يعني بالنسبه للشخص اللي باغي يجيب مرته، او بالنسبه للمراه اللي بغات تجيب راجلها يعني لفرنسا. وهذا التجمع العائلي عنده شروط وعنده مراحل. يعني من بين الشروط اللي كيطلبوها يعني في التجمع العائلي، يعني يكون هذاك الشخص اللي باغي يدير لا دوموند خصو يكون اولا يعني يكون ساكن او موان يعني 18 شهر في فرنسا، تكون عنده لاكارت سيجور ديالو، ولا تكون عنده لاكارت دو ريزيدونس ديالو، ولا يكون عنده ان ريسيبيسي ديال رونوفيلمون ديال تيتر سيجور. الشرط الثاني وهو يكون خدام، يكون عنده ان سالير، يكون كيربح او موان لو سميك. لو سميك فرنسا كيتراوح ما بين 1200 حتى 1300. وكذلك الشرط الثالث اللي هو السكن. السكن يعني خصو يكون عنده السكن ديالو يكون مجهز، وتكون يعني المساحة كافية باش يستقبل داك لي نومبر دو فامي اللي غيجيو يعني يسكنوا عنده. هادو هما الشروط اللي كيطلبوهم. اون فوا يعني تيكونوا عندك هاد الشروط كاملين، يعني كتيليشارجي واحد الفورمولير اللي هو تيتسمى فورمولير دوموند دو روغروبمون فاميليال، اللي هو هذا تتشوفوه. ابخي تتعمروا. وطريقة باش تعمر هاد الفورمولير خصك تعمرو يعني ماجيسكول. يعني لا كاز الاولى كما كتشوفوا يعني كيقول لك واش عمرك درتي يعني هاد لا دوموند. الا عمرك درتيها من قبل تدير وي، تدير النيميرو ديال لا دوموند. عمرك ما درتيها تدير نو. ابخي تجي لا كاز الثانيه هي ديال ليتا سيفيل هذيك، يعني المعلومات ديال ليتا سيفيل ديال هذاك اللي تيدير لا دوموند، يعني سميتو كنيتو لا دو نيسونس ناسيوناليتي الى اخره. تتعمرها. ابخي تجي لا كاز الاخرى اللي هي ديال تيتر دو سيجور. تتعمر المعلومات ديال تيتر سيجور ديالك، يعني دوك المعلومات ديالو. ابخي تجي ديال هنايا تنعمرو ديال فوتر سيتوياسيون بروفيسيونيل، يعني شنو تيدير في حياته اللي خدمته، يعني خدام امبوشي سي دي دي الى اخره. يعني تتعمر دوك المعلومات. وابخي كتجي لهاد لاكاز الاخرى اللي هي لادريس هذيك الدوموندور اللي بغا يدير لا دوموند، يعني تيدخل لادريس ديالو فين ساكن يعني الى اخره، ولادريس ديال هذاك اللوجمون اللي خص اللي غادي يعني يديروا فيه لا فيزيت دو لوجمون. ابخي كاين لادريس ديال لو بينيفيسيير. البينيفيسيير يعني هذاك اللي بغيتي تجيب، ولا هذوك الناس اللي غتجيب يعني لادريس ديالهم، يعني في المغرب لادريس الى اخره، نمره التليفون ديال فيكس ولادريس ميل ديالهم. ومن بعد تجي فو كوردوني، هي يعني المعلومات ديال هذاك اللي كيدير لا دوموند، نمرة التليفون ديالو الفيكس بورتابل ولادريس ميل. اون فوا تتسالي هادي تتجي لي كومبوزيسيون دي فامي، يعني هادوك الناس اللي بغيتي تجيب يعني من المغرب، واش غير مرتك، ولا بغيتي يعني تجيبي راجلك، ولا بغيتي يعني تجيبي لي زونفون. يعني لو كونجوان الا تجيب لو كونجوان ديالك تدير وي، تتكوشي وي وتتكتب يعني المعلومات ديالو، السميه والكنيه والى اخره، دات دو نيسونس ديال الناسيوناليتي ديالو. ابخي كتجي لاكاز الاخرى اللي هي لي زونفون، كنتي غتجيب معاهم حتى لي زونفون. لي زونفون يعني عندك لي نومبر دونفون اللي عندك. الا عندك ان اونفون تدخل يعني سميتو وكنيتو حتى الى اخره، دات دو نيسونس. عندك ان اونفون ثاني حتى هو كتدخلو، ان اونفون ثالث يعني كتدخلو. اون فوا كتعمر هادشي كامل تتجي تدير هنايا تتسن في يعني هذيك المدينه فين راك، وتدير لا دات وتتسني. وتجي هنا تدير نفس الشيء، مدينه ولا دات وتتسني. وهاد لو كادر هذا ما تحاديوش، ما تتعمروش. هذا خاص بالادمينستراسيون ديالو فيه، هذا ما تتحاديوش. هنا لانكس فاكولتاتيف شنو هي؟ بالنسبه للناس اللي عندهم اكثر من 3 الدراري، اللي باغي يجيبوا اكثر من 3 الدراري، يعني باغي يجيب عنده 4 الدراري ولا عنده 5 الدراري. هذه هنا يعني
تعطيوك الكاتريام اونفون السانكيام اونفون كتعمرو الى اخره. اون فوا كتعمر هادشي كله ابخي تتجمع لي بياس. يعني شنو هما الوراق اللي كيدومونديو منك؟ لي بياس هما هادو، ها هما دوموند دو غروبمون فاميليال، يعني هادو هما لي بياس كاملين. يعني كتجمع هاد لي بياس يعني كاملين تيدومونديو منك، يعني كارت سيجور و كوبي انتيغرال داك دو مارياج يعني ديال الزواج، كوبي انتيغرال يعني نسخة كاملة ديال النيسونس ديال سواء الكونجوان وهذاك الدوموندور و لي زونفون كذلك، وتتجمع يعني جميع هاد لي دوكيمون كاملين. غير واحد الملاحظة، اي دوكيمون يعني خديتيه بالعربية ضروري خصو تكون عنده لا تراديكسيون ديالو بالفرنسية. الوغ فين غندير هاد لا تراديكسيون؟ لا تراديكسيون غتمشي يعني اي يعني تراديكتور محلف يعني في المغرب ولا في المدينه اللي تسكن فيها، تتدير ديك الورقه وتيترجمها لك للفرنسيه. الوغ اون فوا كتجمع هاد لي دوكيمون كاملين يعني وكتاكد يعني اي حاجه يعني عندك هي هذيك، وديرهم يعني بالترتيب كما طلبوهم لك بالترتيب، وتاكد يعني كما نسيتي حتى حاجه. وبغيت نضيف واحد الملاحظه بالنسبه للناس اللي باغيين يجيبوا يعني ان اكزامبل. يعني واحد يعني هذاك بغى يجيب مرتو وولد مرتو، يعني هنا تيدومونديو له يعني لوتوريزاسيون ديال لو جوج بلس لوتوريزاسيون ديال لو بير. هادو ضروري خصهم يديرهم. لوتوريزاسيون ديال لو بير غير يكتبها غير هو، واللوتوريزاسيون ديال لو جوج ضروري يعني تجيبها للمحكمه. هذه يعني واحد الملاحظه اللي يعني اللي عنده هذا لوكا. المهم اون فوا تتجمع هاد لي دوكيمون كاملين، الوغ تديرهم في واحد لونفلوب وتتصيفطهم لوفي par recommandé avec accusé de réception. راه سا سيغ ريان يعني الانسان يمشي يحطهم في لوفي ديريكتومون، راه ما يشدهمش منه. هما تيقولك تصيفطهم له باغ كوريي، يعني دوك الوراق كاملين اللي جمعتي خصك تصيفطهم باغ كوريي، راه ما يشدهمش من عندك الا ديتيهم. يعني باغ كوريي تديرهم في واحد لونفلوب وتديهم لابوست، ديرهم افيك ريكوموندي افيك اكوزي دو ريسبسيون، تصيفطهم كاملين دوك الوراق يعني تاكد كو ما نسيتي والو. والناس اللي بغاو يعرفوا يعني فين غادي يصيفطوا ولا اللي ما يعني لادريس ديالو في كاين، هادو هما لي زادريس كاملين. يعني بالنسبه ليا يعني ان اكزامبل، بالنسبه ليا انا في لو نور، يعني انا في لو نور ديبارتمون دو نور، هي لادريس ديالي يعني دايركسيون تيريتوريال دو لوفي دو رو يعني في ليل. هذا هي نصيفطها لهنايا، يعني نفس الشيء يعني يعني هذوك الناس الاخرين اللي بغا يديروا لا دوموند يعني تيشوفوا فين جاو ابخي تيصيفطوا لا دوموند يعني لادريس اللي بغاو. واللي بغا هاد لي زادريس هادو غادي نخليهم له يعني في صندوق الوصف. الوغ اون فوا كتجمع هاد لي دوسي كتصيفطهم كاملين، تتسنى كيلكو جور ابخي. يعني الا كان الدوسي ديالك كومبلي لوفي غادي تصيفط لك واحد لاتيستاسيون اللي كتسمى لاتيستاسيون دو ديبو، يعني كوم كوا الدوسي ديالك راه كومبلي والدوسي ديالك يعني الي اونغيستري. مي بالنسبه للناس اللي صيفطوا الدوسي يعني وعندهم شي حاجه ناقصه، راه غادي يردوا لهم الدوسي، راه غادي يردوا لهم الدوسي يعني. مي اون فوا تيكون الدوسي ديالك كومبلي وما خاصك حتى حاجه، يعني تيصيفطوا لك واحد اتيستاسيون دو دي تتسمى اتيستاسيون دو ديبو، كوم كوا لو دوسي ديالك الي اونغيستري وما خاصك حتى شي حاجه. و غادي تسنى يعني كلكو يعني كلكو يعني ما بين شهر، ما بين 2 سمان حتى لشهر ابخي غادي يصيفطوا لك ان رونديفو اللي كيتسمى ان رونديفو ديال لا فيزيت دو لوجمون. شنو هو لا فيزيت دو لوجمون؟ يعني غادي يجيو لهداك يعني اللي دار لا دوموند باش يفيزيتيو داك لوجمون، يشوفوا داك لوجمون
واش يعني كي داير، يعني غادي يعبروه من الداخل وغادي يشوفوا يعني واش فيه يعني، يعني واش مجهز بداك الشيء اللي سكيلفو. هذا ما يخص المرحلة الأولى من البروسيدور. الفيديو إن شاء الله الجاية غادي نتناولوا فيه المرحلة الثانية، يعني من نهار يعني يجيكم لافي فافورابل حتى النهار يعني تاخذوا الفيزا ديالكم. غنتناولوا فيها يعني جميع المراحل اللي خصكم ديروها يعني باش تاخذوا الفيزا ديالكم. الوغ ما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو وتابوناو في لاشين، واللي عنده اي تساؤل كما كان يخليه لي في لي كومونتير، انا رهن الاشاره. وشكرا والسلام عليكم.